عسلامة، شنيا حوالكم؟ اني بشرى وهذه الابيزود الثانية من The Mental Tea. قبل ما ندخل في الموضوع جست حبيت نقول لكم اللي 7 سبتمبر الجاي عيد ميلادي. And as much as I really don't care about birthdays قلت المرة دي خلينا نعمل فازة هكا sur يوتيوب. يا اخي خممت نعمل اون سيري، مش اون سيري، 2 ولا 3 فيديو يبداو ب 20 حكاية خاطر شوري عمري 20. يا اخي خممت نعمل 20 lessons for my 20 years ومن بعد خممت نعمل 20 facts about me but I don't know, it seems a little bit narcissistic. نعمل 20 facts about me وبعد قلت علاش ما تقولوليش نتوما 20 subjects 20 سوجي من اختياركم، 20 سؤال نعطيكم رايي فيهم. دونك اذا كان عندكم دي زيدي ولا عندكم سؤال ولا حكايه نيزيتي با ا ليسي دي كومونتير وقولوا لي معناتها شنو نعمل فيديو هذوما الكل، نعمل واحده فيهم what do you wanna see for my birthday. Moving on. اليوم باش نحكي لكم على فيلم ودوكيومنتير بيسكو فيهم نفس الحكايه، قلت خلينا نعملهم فرد فيديو. الفيلم هذا حكينا عليه بروف في وسط العام من وقتها وين نحب نتفرج فيه، اسمه A Beautiful Mind وبالفرنسي Un Homme d'Exception. الفيلم هذا خرج عام 2001 وانسبيري من رومان كتبتها سيلفيا نصار عام 98 بنفس الاسم A Beautiful Mind. الفيلم والرومان بازي سور اون هيستوار ريال اللي هي حكايه جون ناش. إذا كنت تذكروا عندي جديدة عملت لكم فيديو على الفرق ما بين لا سكيزوفريني لا بيبولاريتي و لو تروبل ديسوسياتيف دو لا بيرسوناليتي. وقتها خليت لكم لينكس في الديسكريبشن بوكس واسامي افلام ودي سيري ودي دوكيومنتير وكل شيء. وبارمي لي دوكيومنتير هذوما فما دوكيومنتير اسمه ستولن لايفز ظهر لي، وما بين الحكايات اللي يحكيهم هي حكايه جون ناش. شكون هذا سي جون ناش؟ سي ان نوم امريكان اللي ملي هو صغير العباد الكل يجيهم سترينج، كيف يغزروا له يقولوا هذا يا اما جني على الاخر والا سبب با جمله. جون ملي هو في المدرسه ديما سابق اصحابه في المات، ديما خير منهم، اما الكومبورتمون نتاعو بيزار. على طول لونفونس والجوناس نتاعو il n'a pas été diagnostiqué بحتى مرض، جوست انسان بيزار. قضيت في برشا انستيتوتس ومنهم او فينال برينستون كوليدج. وفي برينستون كوليدج وقتها الفيلم وين بدا في دوكيومنتير معناتها فما انترفونسيون من عند ولده، من عند اخته، من عند اصحابه، عند اصحابه اللي يعرفوه هو صغير وكل شيء، ويحكي لك حياته معناتها من ولده والابرينغ نتاعو وكل شيء. اما الفيلم يدخل طول وقتها جون ناش سي بون هيز ا كوليدج ستودنت. هذا فرق اخر بين الفيلم والكتاب، بين الفيلم والدوكيومنتير هو كونه الفيلم ما فيش لي ديتاي نتاع حياته الكل. الفيلم طياره راه اني عجبني على الاخر وبرسمي فيه تويست وفيه سسبانس والاكتور تحفون على الاخر والحكايه تحفون على الاخر. اما ما فيش كل شيء صار في حياه جون ناش. في الدوكيومنتير اتس مور اكيوريت، تشوفوا الريال لايف نتاعو اكثر، وسورتو في الدوكيومنتير هو يحكي بيرسونيلمون ويعطي رايه معناتها في اللي صار له الكل وهو يحكي في حكايته ابخيتو. باغ اكزومبل فما طفل جابو في الفيلم ظهر لي ما نجبدوش عليه جمله لا هو لا امه، الوغ كو في الدوكيومنتير نحكيو عليه. دونك وقتها هو في الكوليدج جون ناش اصحاب الكل يوصفوه بنفس الطريقه، يقولوا سي كالكان دو تري امبيسيو تري كومبيتيتيف، يحب يبدا ديما احسن واحد، عنده ديتيرميناسيون وعزيمه قويه على الاخر، وفي نفس الوقت مضروب في روحه. ان فيت جون ناش كانت عنده كومبيتيتيفيتي اما مش في القرايه، ما كانش يدخل الكلاس، ما كانش مهتم باللي سوجي اللي قالوا فيهم في الكورسوس اللي تبع فيه، اما يحب ياخو الفيلدز ميرل نتاع المات، يحب ياخو بري، يحب يتالق، يحب يكسر العالم نتاع المات ويحب يطلع اكتشاف قوي على الاخر. دونك ما نعرفش قداش معرفتكم بالمات، اما كان يخدم برشا على ريمن هايبوثيسيس ويحب يحلها ويحب يلقى سوليوشن نتاعها باش يلكسل والعباد الكل تعرفوا شكون. يعني من الاول سيتي كلير شنو هو الجول نتاعو، قعد يخدم يفازي بوكو دو ترافاي في الموضوع هذايا، ومع كل عام يقدم في حياته مع كل عام يزيد، هو مازال ما اكتشف حتى شيء، يزيد السيلف داوت نتاعو، يزيد السيلف استيم نتاعو يطيح، تيلمو حاطط على روحه ستريس وبريسيون باش يكتشف هالحكايه، وتلمو ولا مهووس بها لوين الحاله نتاعو تعكرت وحس روحه الا ايشوي وما عمل حتى شيء يصلح في حياته. بالطبيعه اذا كنت تذكروا الفيديو اللي كنت نحكي لكم عليها، ستريس سي ان فاكتور نتاع سكيزوفريني، معناتها تلمو تحط روح على روحك ستريس، تلمو تحط على روحك بريسيون وانت ديجا فولنيرابل على سكيزوفريني وديجا عندك بريديسبوزيسيون انك تمرض بسكيزوفريني، هذايا ماهوش تيران فافورابل انك ما تمرضش. حكاية جون ناش من أكثر حكايات السكيزوفرينيك المعروفين اللي نشوفوا فيها أكل بوان الهالوسينيشنز معناتها التخيلات نتاعو سيريس. على تذكروا زاد الفيديو وقتها عطيتكم لي سيمبتوم تاع السكيزوفرينيك، قلت لكم انه من اهم لي سيمبتوم ومن اهم ديجا لي سيني اللي يفرقوه
على البيبولاريتي وعلى التروبل ديسوسياتيف دو لا بيرسوناليتي هي لي زالوسيناسيون. لو فيت انه المريض يتخيل عباد، يتخيل مواقف، يتخيل حكايات مش موجودين وتلقاه في مخه مقتنع تماما اللي هما بالرسمي. الحاجه هذه هي اللي عكرت حاله جون ناش، على خاطر ولا يتخيل في حكايات سوريال، يتخيل انه فما راشن سباي جاي باش يقتلو، على خاطر هو وقتها عاش بيريود الكولد وور، الحرب البارده ما بين امريكا وروسيا، ودونك يتخيل انه فما دي ميساج كودي قاعدين يتبعثوا له من عند الاف بي اي في المجلات وفي الجرايد، اللي يقص ويلصق في الكلام المجلات والجرايد باش يطلع الميساج كودي هذايا. يتخيل انه فما دي زيكسترا تيرستر من الفضاء قاعدين يبعثوا له في دي ميساج، ودوكو الحاجه هذه اثرت على الريلاسيون نتاعو، اثرت على خدمته، اثرت على قرايته، والا ايتي اوسبيتاليزي بالسيف من عليه. دخل للسبيطار وقتها اول تريتمون عطاولو اسمه ثورازاين، قعد يداوى في السبيطار ومن بعد تالي خرج وسافر ظهر لي، ولا دوزيام فوا الى ايتي اوسبيتاليزي زاد بالسيف من عليه مره اخرى. جون ناش عمره ما مشى عدى من تلقاء نفسه، مشى معناتها كل مره يمشي فيها للبسيكياتر ولا يمشي فيها يبيسوه في السبيطار ديما إلي اوبليجي، على خاطر الحاله نتاعو متعكره على الاخر. المره الثانيه كونت لا ايتي اوسبيتاليزي قعدت 6 شهور في السبيطار، ووقتها عطاوه تريتمون كاتاستروفيك اسمه انسولين كوما. علاش؟ على خاطر في البيريود هذيك اللي هو مرض فيها اسكيزوفريني ما كانتش مفهومه، ما كانوش باغ اكزومبل يعرفوا اللي هي اتس ا برين ديزيز، يحسبوها اون كونديسيون تجرى العبد من جرة تشايلد هود تروما، على خاطر وقتها هو كان صغير تضرب تحرشوا بيه ولا اعتداوا عليه باش يمرض بسكيزوفريني. ما كانوش يعرفوا انه الانسان يتولد فيلنيرابل للسكيزوفريني، ومن بعد وقتها هو جون ولا يونغ ادولت يظهر عليه لي سيمبتوم. وكانوا زاد يحسبوا انه لا كوز نتاع السكيزوفريني هي حاجه ميتابوليك، معناتها السكر اللي في البدن، خاطر الانسولين هي دواء ديابيت، دواء السكر. دونك هما يحسبوا انه السكيزوفريني عندها علاقه بالسكر اللي في البدن، وكانوا يعملوا انسولين كوما للمرضى، يعني يعملوا لهم زريقه نتاع انسولين والبدن يدخل دون ان ايتا دو شوك. فما لي باسيون اللي يوليو يرعشوا كومبليتمون، يجيوهم سيجرز، ينجم يصير له جلطه، ينجم يصير له سكته قلبيه، اذا كان طبيب ولا الفرم اللي ما يعرفش يحط الزريقه ينجم اصلا يموت. وجون ناش لمده 6 جمعات قعد 5 مرات في الجمعه يزرقوا له فيها زريقه الانسولين هذيا. قعد 6 شهور وبعد خرج، وراه 6 شهور في سبيطار بسيكياتريك سي با ريان. هذه حاجه وقتها ما كانتش ديفلوبي برشا، فكره انه الهوسبيتاليزاسيون في حد ذاتها والمده الطويله اللي يقعدها مريض في سبيطار معناتها نتاع امراض نفسانيه تنجم تاثر عليه وتزيد تفسد له حالته. توا ما عادش موجوده الفكره هذه برشا، توا معناتها نحاولوا نعطيو لو ماكسيموم دو ميديكامون ودو تريتمون اللي يخولوا المريض انه يقعد يعيش عادي. اما وقتها سيتي با سا، معناتها في عام 1800 عام 1900 معناتها عادي جدا يقعد عوام وعوام في سبيطار بسيكياتريك بالطبيعه كيف باش يخرج il ne va pas être la même personne. وجون ناش بالطبيعه حس بالحاجه هذه، وكيف خرج حس روحه تبدل وحس معناتها فد على الاخر، ولا ما عادش ياخذ الدواء نتاعو. علاش ما عادش ياخذ الدواء نتاعو؟ على خاطر كل دواء يا جماعه عنده منفعه وباش ياخذ منك حاجه، سي كوم سي تخلص في سوم على الحاجه الباهيه اللي باش يعملها لك. معناتها هو على سكيزوفرينيك باش ياخذ دواء، اوكي الدواء ذا باش ينحيله التخيلات، باش ينحيله الفويسز اللي يبدا يسمع فيهم، باش ينحيله الهلوسيناسيون. اما في نفس الوقت باش ينقص له من الكاباسيتي انتلكتويل نتاعو، باش ينقص له من الكرياتيفيتي نتاعو، وهو الحاجه دي فدته وقلقته وحس روحه ما عادش نجم يخدم وقص على الدواء نتاعو. في الفيلم في الدوكيومونتير باش تشوفوا ريبركشن، باش تشوفوا لي كونسيكونس، وباش تشوفوا كيفاش في الاخر خرج منها الحكايه. فيلم عجبني على الاخر، لاكتور اللي مثل جون ناش عجبني على الاخر. الدوكيومونتير زاد عجبني على خاطر فما بلوزيور افي دو بسيكياتر، افي دو سا سور، دو سا فام، دو سي زامي، دو سون فيس، برشا عباد معناتها يعرفوه. هو بيدو يحكي في دوكيومونتير. في اخر حلقه جون ناش خذا البري نوبل وخذا الايبل برايز زادا، وطلع تيوري اسمها ذا ناش سولوشن ولا ذا ناش ايكوليبريم، اللي هي كسرت العالم تاع البزنس ونتاع الايكونومكس، ولاو برشا بزنس فيرمز يستعملوا فيها. حكايه انسبيريشنال على الاخر، على خاطر بعد ستراجل اللي تعدى به الكل بالحق يتفرجوا تحسوا قداش هي ستراجل بالرسمي، وقداش عانى من المرض هذا، وقداش المرض هذا فسد له الفتره اللي من المفروض تكون احسن فتره في حياته، كيفاش في الاخر وصل خذا البرايز. حاجه انسبيريشنال وحاجه طياره على الاخر. دونك جو فو كونساي دو ريغاردي لو فيلم، جو فو كونساي دو ريغاردي لو دوكيومونتير. وقبل ما نكمل جوست ما كوت قالها هو في الدوكيومونتير عجبتني على الاخر، قال in some way sanity is a form of conformity.
people tend to think that those with mental illness are suffering, but mental illness is also an escape. هذه perspective مختلفة على mental illness. جون ناش يشوف mental illness بطريقة مختلفة. ما نعرفش كان تعرفوا إيغازم، c'est un auteur عاش في 15e 16e siècle وكتب كتاب اسمه l'éloge de la folie. في الكتاب هذا يقول لنا كيفاش لي فو ما همش معناتها عباد كومبليكي على الاخر، ما همش عباد à éviter وما همش عباد tellement différents de nous, c'est des génies en fait. و سي دي جون كي اكزيست دون سو موند كيفنا احنا، يتنفسوا ياكلوا يشربوا يقراوا يعملوا مات يغنيوا يشطحوا يكتبوا بويزي وكل شيء à leur manière. Ils expérimentent dans ce monde à leur manière. يشوفوا كل شيء يعملوا كل شيء à leur manière اللي احنا ما نجموش نفهموها. ولو فيت اللي جون ناش يخمم هكا، ولو فيت اللي جون ناش دو سيت اوبينيون حاجه فرحتني على الاخر، على خاطر هو مريض بالمرض هذا. انا ما نشوفش انا حاجه تنقص منه، يشوف اللي il expérimente de ce monde à sa manière، يشوف كل شيء à sa manière، il est créatif، il est imaginatif معناتها à sa manière. The Good Doctor اللي حكيت لكم عليه المره الاخرى معناتها هاكا هيز اوتيستيك، اما معناتها على طول السيري قاعد يشوف في كل شيء يشوفوا فيه زملائه اما d'une manière différente، يحكي عليها d'une manière différente. Ça c'est génial. Si on arrive à percevoir les maladies mentales de cette manière, pourquoi pas. دونك خلي لكم اللينكس نتاع الفيلم نتاع الدوكيومنتير في الديسكريبشن بوكس، زوز موجودين sur يوتيوب. كان تفرجتوا فيهم قولوا لي شنو رايكم، كان عندكم suggestions عندكم راي في الحكايه هذه زاده let me know. اش نخلي لكم اللين الفيديو اللي قلت لكم عليه نتاع سكيزوفريني بيبولاريتي والدي اي دي، تفرجوا فيها كان تحبوا. نخلي لكم زاده اللين نتاع ليبيزود اللي فاتت من ذا منتال تي، ونتلاقاو قريب. بوسه كبيره، باي باي.